البنات كي درتو، كي بقيتو شويه، كي درتو مع الصحيحه، كي بقيتو مزيان، كلشي بخير، العائلة كلشي مزيان. نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت نشارك معكم طنجيه لاحقة وطريقها مكناسيه مقعقعه. بسم الله على بركة الله. كناخذ المغرس انا هنا خديت المغرس ديال البقري. وخديت معاه العيازف ديالو. غادي ناخذ حامض مصير اولا الحامض مرقد. هذه هي العطريه اللي كندير انا. كناخذ سكينجبير، الكمون، الشونيه، الزعفران، البزار، الملحة وشوية ديال السمن. غادي نديرها كلها. كناخذ معلقه كبيرة ديال مطيشه الحك. هانتوما البنات كناخذ مطيشه، حبه ديال مطيشه تنقطعها حتى هي طريفات مع ديك مطيشه الحك صافي. وغادي ندير كاس ديال الزيت البلدية وروميه. ما عندوش يمكن له يكتفي غير بالروميه، لحقاش هي déjà تتكون ميدمه. وغادي ناخذ كاس نيت ديال الماء اولا جوج كيسان صافي بركة. كيف قلت لكم البنات انا درت كاس زيت البلدية وروميه ودرت كاس ونص د الماء، لحقاش ما بغيتش ندير فيها الماء باش كتجيني مقلية ومدغمره. تعامل الفرناتشي راه هو كيقابلها صافي. دابا غادي نحركها كاملة هكايا باش تدخل المكونات مع بعضياتهم وغادي نغطيها. هانتوما البنات كنحزمها اما بديك القنبه الرقيقة اولا بشي سبيب ولا بشي خيط باش ما كتحلش صافي. وغادي ندير لها شي تنفيسات هنايا، شي 3 تقيبات بالموس، وغادي نخشيها وغنديها للفرناتشي. منين غادي طيب غادي نشاركها معكم كي كتجي. الناس كي كتشوفوا معايا من بعد ما ديتها وباتت ليلة كاملة في الفرناتشي، لحقاش انا بغيتها للغدا اللي غادي يحتاجها حتى الليل حتى الصباح غادي يديها. من بعد ما ديتها وباتت ليلة كاملة في الفرناتشي، دابا هي جبتها سخونة وغادي نقدمها ديك الساعة. الناس كي كتشوفوا هذا هو الشكل النهائي ديالها من بعد ما طابت. كتجي مهلكه واحد المذاق رائع فيها، ما نحتاجش نقول لكم. كنتمنى من الله الفيديو ينال الاعجاب ديالكم وما تنسونيش من les j'aime و les likes. شكرا لكم بزاف.